السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم الشاف سفيان. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. سمحوا لي على الغيبة هذه، غبرت عليكم شي شوية ورجعت معكم ان شاء الله بواحد الفيديو جديد، vlog في مدينة العيون. فيديو كله طاقة وايجابية. اذا كنتوا اول مرة كتشاهدوا الفيديو ولا كتطلع لكم القناة، اشتركوا فيها وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. خليكم معايا حتى الاخير باش تكتشفوا معايا شنو الهدية اللي جاتني من مدينة طنجه من عند واحد الصديقة عزيزه وغاليه صراحة عندي، عبارة عن unboxing. خليكم معايا، تبعوا معايا الفيديو ان شاء الله حتى الاخر. هنا اول حاجة كنت الصباح قبل ما نمشي للخدمة قلت نضرب لكم دويره في مدينة العيون، بلايص مثلا الطريق ديالي فاش كنكون غادي للخدمة. هذا ال terrain صراحة ملاعب قرب صغار فين كيترينو الدراري الصغار والكبار، البنات، عيالات، يعني كلشي بالمجان، ما كيخلصوا ما شي حاجة. وكما كتشوفوا في بلاصة ديال وهذه الساحة ديال ساحة ام السعد، طبعا غنية عن التعريف. مدينة العيون اكبر ساحة تبارك الله، كبيرة، الانسان كيجي يرتاح فيها سواء في الصباح سواء في العشية. دابا راه كما كتشوفوا خاوية، حيت الصباح ملي كنكون غادي الخدمة ديال الطريق باش كنكون غادي. صراحة قلت علاش لا ما نصورش معكم هاد الساحة هادي، دايرين بلاصة الالعاب des jouets ديال الدراري الصغار، الناس كيجلسوا مثلا يديروا ال goûter اولا يجيو يفطروا هنايا. الانسان كيبغي يرتاح، يعني كتكون واحد الراحة صراحة ملي كتجلسوا فيها. المهم خليكم معايا حتى الاخير ان شاء الله باش غادي تشوفوا معايا الفيديو كامل شنو اللي فيه. وهنا كما كتشوفوا هذه ساحة المشوار، أكبر ساحة أيضا معروفة وغنية عن التعريف. طريقي أيضا الخدمة قلت علاش لا ما نصورش معكم ونشارك معكم، كاين الأغلب اللي كيعرفها وكاين اللي لا. وهنا كما كتشوفوا مدينة صراحة نقية وزوينة ومعروفة بهاد النخل اللي كيكون في الساحة هذه أو بما يسمى بالساحة البيضاء. وهنا en face معها كاين قصر المؤتمرات، يعني كيكونوا الناس اللي كيكون عندهم اشغال وداكشي كيكونوا فيها داخل تما. وصافي كما كتشوفوا كان واحد الجو صراحة زوين، ما كانش بارد وما كانش سخون، جو رائع صراحة في الصباح كيكون في مدينة العيون. وهنايا بعد ما ساليت الخدمة دزت الارسالية ديال الساتيام باش ناخذ ال colis اللي سبقني قلت لكم، عبارة عن unboxing. صراحة انا ما عرفتش شنو فيها، ولكن غادي تكتشفوا معايا نتوما ان شاء الله في الاخير شنو جاني من مدينة طنجة مع الصديقة الغالية العزيزة الغالية. صافي هنا كما شفتوا معايا من بعد ما دخلت l'agence كنتسنى السيد انه يعطيني ال colis ديالي من بعد ما خلصت عليه كلشي. انتم غادي تشوفوا معايا هنا من بعد ما جابها ليا صافي خلصتو وخرجت. كما كتشوفوا صافي هنا كما شفتوا معايا الكرتونه شوية صراحة شوية ثقيلة وما عرفتش انا صراحة شنو اللي فيها. باش تعرفوا هادشي كامل تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. هنايا صافي كما شفتوا معايا غادي نتسنى الطاكسي حتى يجي وغنمشي للدار باش نشارك معكم شنو داخل الكرتونه. وصافي هنايا من بعد ما كما شفتوا معايا ركبت في الطاكسي غادي للدار ان شاء الله. صراحة فرحان باش نشوف ونكتشف شنو داخل الكرتونه، وانتم نتوما ايضا غتكونوا ايضا بغيتو تعرفوا شنو كاين، وخليكم معايا. السلام عليكم، انا عاود رجعت معكم من بعد ما كما شفتوا معايا شاركت معكم انني غتجيني colis اللي هي هذيك كما كتشوفوا. غنحاول انني نبدا نشاركها معكم، غادي نفتحها. صراحة ما عرفتش شنو اللي فيها من الداخل. بسم الله، نحاول نقطع شنو فيها من الداخل. صراحة هذه جاتني من الصديقة ديالي من طنجة، جهة تحية صراحة. كنشكر هذا الكتاب. نحاول معكم. اول حاجة الصراحة والله ما عرفتش الصراحة شنو اللي في هذا الشيء. هذه يمكن الا كتشوفوا معايا هنايا البيجامه هذه صيفطتها الوالدة ديالي، كما كتشوفوا معايا نفتحها معكم من الداخل باش تشوفوها كيفاش دايرة. صراحة زوينة. ندوزو لحاجة الثانية، هذه ديال تقدروا ديروا فيها الكيك او الحلوى، اي حاجة اللي تجي في المناسبات مثلا. صراحة شكلها زوين وديكور فيها رائع صراحة بزاف. انا من عشاق هاد بحال الاواني هادو بحال هكا. حاجة اخرى عاوتاني نشوفوا هذا، هذا واحد التيشيرت كما كتشوفوا noir كحل. taille صراحة ما عرفتش واش عارفه ال taille ديالي ولا لا. ماركة ديال نايك كما كتشوفوا. صراحة التريكو زوين، صيفي مريح وبارد. ندوزو لحاجة اخرى، ايوا سروال التدشين. انا من عشاق صراحة سروال الجين، وخصوصا هذا اللون هذا. هذا اللون هذا كيعجبني بزاف، هذا اللون هذا كما كتشوفوا يجي على هذا الشكل هذا. من بعد ان شاء الله غادي نحاول انني نلبسو وغادي نوريكم من بعد ان شاء الله في فيديوهات قادمة ان شاء الله. وهنايا كما كتشوفوا صيفطها واحد العشبه هذه، مع الصراحة نسيت شنو هي السمية ديالها. هما تقريبا هذه كتكون عندهم في الدار منبتينها، كانت قالت لي سميتها ولكن غادي نخليها لكم في ال commentaire ان شاء الله في اول تعليق. هاد العشبه صراحة قالت لي راه زوينة، بصراحة سمح لي ما عرفتش شنو الاسم ديالها. وهنايا كاينه شي حاجة، هذا واحد الشال او لا زيف توب حياتي، فيه خالتي الغالية، يعني كما كتشوفوا. نحاول ان نقرب لكم باش تبان لكم شال. هذا مطروز باليد، وخدمه مخدومة باليد. هذا صيفطته ليا الاخت ديالها اللي كنبغي نوجه لها تحية من هنايا، كنقول لها شكرا بزاف على هاد الهدايا هادو. وهنايا كاينه هاد كما كتشوفوا كيسان ديال la glace اولا تحليات، يعني كل واحد شنو كيبغي يدير فيهم كيجيو على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. باكية فيها 6، صراحة شكيلات زوينين. ان شاء الله مثلا نشارك معكم فيهم، ندير لكم les glaces اولا تحليات اولا اي حاجة ان شاء الله اللي غنجيو فيهم بحال هكا. ولا وصلتوا معايا حتى لهنا كما كتشوفوا معايا، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. وإلا كان عجبكم هذا المحتوى بحال هكذا خليو لي في les commentaires باش نبقى مرة نشارك معكم بحال les vlogs هادو، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.